صرا فيا. بلا بلاد كل عشية، يا انا عندي قضية، يا انا ما تزعفوش. الحسين ومحنية سناو ليا كل عشية، لكن عندهم قضية، يا انا حي عليا، يا انا ما تزعفيش. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا خفية. السلام عليكم. وعليكم السلام تعالى ورحمة الله تعالى وبركاته. من العقدة هذه أو الشاش عندنا في الجزائر تبان فلسطيني. نعم نعم فلسطيني، جسدي فلسطيني وروحي جزائرية. وأنا أقدم هذه رسالة هدية من الشعب الفلسطيني العظيم للشعب الجزائري الأعظم. بسم الله. تاريخ مقبرة لكل من يعتدي ويعادي. السلام عليكم. كيف ننساها؟ السلام عليكم. ومنها قد لقنا شرف الكرامة والإباء. نعم دخلت في ال cadre coupe، دخلت في الكادغ هكذايا. راكم تصوروا؟ واش راك تشوف فينا؟ نجي نسمع برك. قرأت الشعر. الله يبارك ما شاء الله. راك تقرا الحاج؟ لكم إن شاء الله. الله يبارك ما شاء الله. كان المفروض شاورتوا له فقط. الجزائر ماضي ماضية وحاضري ومستقبلي. نعم وحاضرية ومستقبلي. خليك اسمع الباقي ومن بعد نفهمك وش حبيت. نعم. ونكتب لك وش حبيت ونعطيك. نعم. وش حبيت كمواطن. نعم. نعم. دقيقة خويا. راكم تسجلوا، انا نفوتوا في التلفزيون. فوت. خلينا نسجل. نبان في التلفزيون. خلينا يا عم الله يرضى عليك نكملوها وبعدين سهلة. نعم نعم. الله يسرك. انا شاعر، ما انا نكتب الشعر ودرت الشعر تاعي. اروح والله نقول لك واش حبيت. انا درت الشعر تاعي jamais فوتوه في التلفزيون، معليش ندير الشعر برك تاعي. انا درت واحد الشعر على ماكرون. لا حول ولا قوة الا بالله. نقدر ندير ولا اعطيني الفرصة نكملها ونعطي لك واش حبيت ونسمعك واش حبيت. اتكلم شعر فقط واكمل انت. من بعد مش معقول يعني تخلط. اقول كلمة وفقط، شعر لماكرون واذهب. لا حول ولا قوة الا بالله. مش ممكن يا اخي. دقيقة وفقط، دقيقة. الله يسترك له. الامنية تاعي الوحيدة يا راجل نديروها لك وحدك، كي نكملوا هذا نجيبوه. معليش. ونخرجوك وحدك. الجزائر يعرفها التاريخ مقبرة. كاع يعرفوها. كاع يعرفوها. يحرق. من وين جيت يا اخي انت؟ اسمح لي، من وين جيت يا اخي؟ أنا ندير شغل، أنت تهضر وأنا شغل كبير. أقسم بالله العلي العظيم، استغفر الله العظيم، هذا بلاء من الله سبحانه وتعالى. هذا بلاء من الله. إنك يا راجل بكلمك. الجزائر يعرفها. يعني تجي تدخل روحك في إنسان. أنت تهضر الجزائر يعرفوها وأنا ندير هكا شغل كليب. والله غير أقسم بالله العلي العظيم إنه حضر الشيطان الرجيم. بسم الله. لا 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 ما نحضروش. يا راجل عيب عليك، خسارة عليك، خسارة عليك. اقسم بالله ضرم العقل ما يجي. انا قلت voilà الجزائر درت هكا. يا ولدي نديروا لك واش حبيت. OK. بصح بعد خلينا نكمل. نعم نعم. الامور كما هي. افسدت القضية والله افسدتها للاسف الشديد. تقول الشيطان الرجيم والعياذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله، اقسم بالله. الجزائر في عليائها عرين الثوار والأبطال والأحرار الأفاضل. الجزائر والأبطال والأحرار الأفاضل. يا راجل اتق الله. الأبطال عجبتني تاع الأبطال هذه والله. أنت عجبني. والله عجبتني. يا راجل عيب عليك. أبطال أبطال ما شاء الله. يعني أنت بطل. أبطال، وفلسطين والجزائر أبطال ويعتبرون شهداء. يا ولدي بتهيأ أجلها ما كان لها نخدمه كاع، ما كان لها نخدمه. يا ولدي قلت أقول شعر تاعي، شعر، نقول الشعر تاعي برك فقط. ما تقولش من بعد. شعري أقول دقيقة شعري. معقول اثنين يتكلموا. شعري وفقط. والله إنك على الله يسترك، والله أحبك في الله. شعري أقوله وأذهب. لا إله إلا الله. الله يسترك الأخت، أعطيني شعر. شعر رائع، والله رائع. شفت انا من بكري نكتب الشعر ملي كنت صغير. top fort copie يا راجل، copie خليه مرة. formidable. اكمل. لا لا ما نكملش، الشيطان موجود. والله أكمل. والله اعجبني، والله اعجبني هذا الشخص الكثير. ما ينفعش، ما ينفعش، مستحيل. مستحيل. والله ما فيك قطرة من دم الجزائري. انا من اصحاب الكشاشيري. نعم. اكليت الكشير. نعم. تعرف الكشير؟ لحم حلوف. لا الكشير اكثر من لحم الحلوف. نعم. خلونا يا جماعة، الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم. الشيطان. لا تسميني شيطانا يا اخي، احترمني. والله اكثر من شيطان، والله ما عندك ذره. احترم نفسك يا اخي. لو جيت شبك من تايا. ولو كنت اصغر مني لا عملت لك لقطة بالكاراتي. انت اكبر مني، احترمك لانك اكبر مني. يا جماعة ما بقاليش شعور، ما بقى حتى شعور انساني. لا تدعي في يا اخي الكريم. يا عمي انني سريع الالتهاب. يعني كل الرجال مش مقنعينك. اضربهم واحدا واحدا. يا شيخ ضربه تجيك من رب السماوات والارض، ضربه تجيك في مخك. أمنا وأبونا وجدتنا لبن الشجاعة والوفاء، كيف ننساها وفي أحشائها ملايين الشهداء. مستقلة. أيها الجزائري الحر، اليوم يومك فارفع. يقاومون اليهود ويقاومون الغي ما نقدمش، ويقاومون إسرائيل، وسوف ندخل إليهم بالسلاح وبالصواريخ، وندخل إليهم بالفرايد والمواسي. اروح هاي روح خلاص. مقرون انت منين جيت يرحم بابك؟ ما هو الجزائري وزارة. اقول لك اني احبك في الله، وانت لقد شاركت في الكاميرا الخفية، واحبك في الله. ربي ينورك. لا بتحبني كنت تخليني نكمل ونسجل. معليش ربي يسترك، ربي يحفظك. يا استاذ عملنا لك مقلب. عملنا لك مقلب. بصح الشعر يفوز تاعك، يفوت الشعر، ال message يوصل. لا مازال. لا قد وصل، والله غير يتفرجوا. لا وصل. وصحة رمضانكم وأنتم كذلك، وما تزعفوش علينا. وما فيش ما فيش ما دام القضية هكذا، لأن أنا من قلبي عندي الكثير. نحن نحب فلسطين وبالخصوص غزة. نعم، ظالمة أو مظلومة كما قالها هواري بومدين. نعم. والسلام. وصحة فطوركم وأنتم كذلك. وصحة فطوركم، وصحة فطوركم، وصحة رمضانكم، وكل عام وأنتم بألف خير. ما تزعفوش يا العليا، هذه الكاميرا الخفية، نحكمني يا أبو حنية، يا لا حي عليا، يا لا ما تزعفوش، ما تزعفيش ريح شوية، نحكي لك شفرافية، بلا بلاد كل عشية، يا لا عندي قضية، يا لا ما تزعفوش، الحسين ومحنية، سناو ليا كل عشية، لكن عندهم قضية، يا لا حي عليا، يا لا ما تزعفيش. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا خفية.